نطالب هذيك الدولة اللي jamais خذيت منها شي حاجة، نطالبها بكل احترام. هذا الإنسان لازم يتحاسب، خاصة أنا راني في طلاق، هذه الأولى، وأنا ما عنده ما دخلني في القصص تاعهم، ينيكوه ولا ما ينيكوش، c'est pas mon problème. كون يشدوا هذيك التصويره برك، واحد يقطع هذيك التصويره ويبعثها la famille تاعو، انا je vais passer pour quoi؟ غادي يقول لك Photoshop، غادي يفهموا الحكايه واش صرا، غادي نولي انا هي الخامجه. En fait, vous essayez de salir mon image، فهمتوا؟ وانا نظن بلي الدوله الجزائريه يعني voilà ما غاديش تسكت على الشذوذ وعلى العطايا وعلى ما على باليش انايا على المباشر، لانه الانسان الشاذ ما بينه وما بين نفسه هذاك ترمتو ربي يسهل عليه. قاعد نيكو في شنابرنا مع رجالنا ومع اصحابنا ومع voilà، mais بلا ما نصوروا رواحنا. On n'a pas besoin de faire ça، ما ننشروش الفاحشه.